وقد يكون الأشخاص الذين يعانون الشخير أكثر عرضة للإصابة بالسرطان وانخفاض قدرات المعالجة العقلية. هذا ما أكدته دراسة قدمت نتائجها في المؤتمر الدولي للجمعية الأوروبية للجهاز التنفسي. قالت إن الأشخاص الذين يعانون انقطاع النفس خلال اليوم من خلال نقص الأكسجين يواجهون خطراً متزايداً بالإصابة بالسرطان. وتتبعت الدراسة التي عرضت في برشلونة ما يقرب من 63 ألف مريض يعانون حالة توقف التنفس خلال اليوم، وقد تم تشخيص نصفهم بالسرطان في السنوات الخمس الماضية. وتضمن ذلك اختبارين، أحدهما قاس عدد اضطرابات التنفس أثناء النوم وسجلها على مؤشر توقف التنفس أثناء النوم، وقام الآخر بقياس عدد مرات انخفاض مستويات الأكسجين في الدم بنسبة 3% لمدة 10 ثوان على الأقل كل ساعة. نتائج الدراسة أكدت أن المرضى الذين يعانون انقطاع النفس الانسدادي النومي لديهم مخاطر متزايدة للإصابة بالسرطان، لكن لم يتضح ما إذا كان هذا بسبب انقطاع النفس الانسدادي النومي نفسه أو لعوامل خطر أخرى مرتبطة بالسرطان مثل السمنة وأمراض القلب والأوعية الدموية وعوامل نمط الحياة. وتنصح الدراسة بأهمية إجراء تغييرات في نمط الحياة من أجل تقليل خطر الإصابة بانقطاع النفس الانسدادي النومي من خلال الحفاظ على وزن صحي ومراجعة الطبيب في حال الاشتباه في الإصابة بحالة انقطاع النفس.